الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة قريش لإلاف قريش إلافهم ليلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يرد على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. आमीन सुमा आमीन। जो तिलावत पढ़ी या अल्लाह अपने बारगाह में कबूल और मंजूर कर और हर घर में तमाम मुसलमानों के घरों में जो परेशानियां दूर फरमा या अल्लाह, जो बीमार है उनको शिफाए कामला अता फरमा या रहीम या करीम। जब दुनिया फानी से रुखसत हो हमारी ज़ुबान पे बहक के ला